قبل أن أمر إلى ماسينيسا، نبغي نقول لكم أن المقالات عديدة جدا، ديال ولد الحرام والعلاقة ديالو مع البوليزاريو. هنايا كاين عندي من شنو هي هذه الشرق الأوسط على ما أظن، ترجمة وتحرير نون بوست. قال لك: حذر المغرب منذ فترة طويلة من تنامي نفوذ إيران والجماعات التابعة لها مثل حزب الله في شمال إفريقيا، وقد تمكنت طهران والتنظيم الشيعي اللبناني من اختراق المنطقة من خلال الروابط التي تجمعهم بجبهة البوليساريو، وهو ما حذروا منه كبار المسؤولين المغاربة على غرار الممثل الدائم للمغرب لدى الأمم المتحدة عمر هيرال ووزير الخارجية ناصر بوريطة. وقد وضع الممثلون الأوروبيون مثل النائب أنطونيو لوبيز التهديد الذي تشكله إيران في المنطقة المغاربية، وإرسال طائرات إيرانية مسيرة إلى البوليساريو اللي ممكن نوريها لك دابا وما قادراش تحركها البوليساريو، حيت إلا حركتها البوليساريو غادي تكون انطلقت من سماء جزائرية، وبعد ذلك ستكون هناك تورط للجزائر. وهذه ممكن أنك بجوجل ايرث غادي تدخل غادي تشوفهم محطوطين في تندوف وفي النواحي ديال تندوف. وكشف تحقيق أجرته القناة مؤخرا أن العلاقة بين الجماعة الصحراوية الانفصالية وحزب الله، وحسب هذا التحقيق فإن التنظيم اللبناني متورط في شبكة مالية واسعة لجبهة البوليساريو، ومن خلال تحويل الأموال عبر وسطاء نظمت البوليساريو شبكة واسعة النطاق لغسيل الأموال غير قانونية في إسبانيا. وهذا اللي كيوحد لنا هذا المقال هذا مع المقال الثاني ديال اللي خديناه في الجزيرة نت. وقد امتدت هذه المؤامرة المالية من تندوف إلى أوروبا والإمارات والسعودية، وبالطبع لبنان عبر حزب الله. ومن بين البلدان الأوروبية التي يشملها هذا المخطط ذكرت صحيفة دي فيلت الألمانية بلجيكا وفرنسا والمملكة المتحدة وألمانيا. المقال باقي طويل. ماسينيسا تفضل أخي. السلام عليكم، نتمنى كلكم تكونوا بخير. في البداية تعازينا للمقاومة في جنوب لبنان والمقاومة في غزة، وتعازينا لأنصار المقاومة في كل مكان في المغرب وفي الجزائر وفي كل أقطار الوطن العربي والإسلامي باستشهاد هذا البطل الذي كرس حياته لمقارعة العدو. أنا أقول طوفان الأقصى وما أدراك ما العدو السوري. لا، نظام الأسد هو في محور المقاومة ضد إسرائيل، وهو دافع. هل شارك مع الأسد أم لا؟ شارك مع بقاء نظام الأسد. إذا شكرا على التعزية. زيد كمل ماسينيس. طوفان الأقصى وما أدراك ما طوفان الأقصى. شكرا على التعزية. زيد كمل. جزائري يعزي في حسن نصر الله. أنا وأعزي جميع أنصار المقاومة في كل مكان. أنا عزاؤك عندي مرفوض، أنا لا تعزيني فيه، فأنا أقول شعاري إلى جهنم وبئس المصير، أنا ما تعزيني فيه. أحترم رأيك. أنا لا أقبل التعزية، حتى أنا أرفض التعزية. عفاك من هذا المنبر. لا أوكي ما فيها مشكل. أقول لا عفاك. أنا كنقول لك ما تعزينيش يا سي مصطفى. خليه يكمل. لا انا عفاك. انا شوف راهي لا عاود عزه غادي نبدا. لا ما يعزينيش. لا هو ما معزكش انت، خليه يكمل. هو يودي النبي. راني انا جالس هنا باش ما تحسبش عليا عفاك. نعم تفضل. أقول طوفان الأقصى وما أدراك ما طوفان الأقصى. هذا الطوفان الذي أزال الستار الأخير الذي يخفي عورة الكثير من أصحاب أطروحة أو مقولة أن حزب الله وإسرائيل على توافق، وأنهم يلعبون في مسرحية ضد شعوب المنطقة. اليوم نحن سعداء باستشهاد حسن نصر الله على أيادي الكيان الصهيوني الغاصب، وهذا الاستشهاد وهذه الحادثة تثبت بالدليل القاطع الذي لا يقبل الشك ويقطع الشك باليقين بأن هذا الحزب هو يمثل مقاومة حقيقية وجدار متقدم
من أجل حماية لبنان من التوسع الكيان الصهيوني. اليوم كما قلت لك أخ ياسر راهو بان كل شيء، ما عادش نسمعوا اسطوانة انه حزب الله واسرائيل راهم متفاهمين. هذه ما عادش نحكوها. كيفاش ماشي متفاهمين؟ اشنو العلاقه ما بين متفاهمين وما بين الاغتيال؟ الاغتيال هو الاغتيال اليوم اثبت انه في اتجاهين متعاكسين، لانه اسطوانه من 10 سنوات نسمعوها انه حزب الله واسرائيل راهم يلعبوا في مسرحيه ضد شعوب المنطقه. وعلاش ما نقولوش ان انتهت هذه الورقه واصبحت محروقه وسناتي بورقه اخرى؟ في تاريخ المقاومات لم تنتهي مقاومه باغتيال سياسي. تتغير المقاومه وتتغير الحركه وتتغير الافكار بتغير مؤسسها ورئيسها، وهذا لا غبار عليه في اي ايديولوجيا وفي اي جماعه وفي اي تنظيم وفي اي جبهه وفي اي حزب. ما دام انها ايديولوجيه يتغير الراس، لكن الايديولوجيه ستستمر والمقاومه. نعم الايديولوجيه احنا عارفينها ستستمر. الايديولوجيه ايديولوجيه التشيع وايديولوجيه قتل الاطفال وايديولوجيه ضرب الدول السنيه، هذه احنا عرفناها قائمه الى لا محل. نحن نعتبره محور المقاومه. محور مقاومه من؟ محور المقاومة وجبهة الصمود والتصدي. محاولة كم هي بعيدة الجولان عن هذا المستشهد وكم هي بعيدة غزة عليه. ألم يدافع على جنوب لبنان في حرب 2006؟ سؤال أخي الكريم، السؤال محدد. كم هي بعيدة الجولان عن الشهيد وكم بعيدة غزة عن الشهيد؟ ألم يدافع عن الجولان؟ رصاصة وحدة أعطيني متطلقة على الجولان. كانت الأولوية للحفاظ على نظام الأسد، لأنه نظام الأسد أحد محاور المقاومة. الجولان المحتل. نعم. هل أطلق رصاصة ضد إسرائيل أم لم يطلق؟ هذا السؤال. هل حارب ضد إسرائيل في 2006 أم لم يحارب؟ تقول لي لم يحارب في الجولان، أقول لك صحيح، لكنه يأخذ حرب استنزاف ضد إسرائيل، هذه ما نقدروش ننكروا. هذه تقول لي فشل في تحرير الجولان، نقول لك نعم. هل دخل إلى حرب تحرير الجولان باش يفشل؟ لم يدخل بعد، لكنه حرر، على الأقل حرر جنوب لبنان. شكرا، أعطيتيني الجواب. سؤال آخر ياسر، بما أنني سؤال آخر، ما موقفك من نبش قبور الصحابة؟ ضد هذا الافعال. إذا أنت عزيت في من أنت ضده. أنت أعطيتني جواب. أنا ضد نبش القبور سواء كانوا صحابة أو غير الصحابة. لا الصحابة. الرسول عليه الصلاة والسلام، اللهم صل على الحبيب، يقول من سب، اسمع عمل الزينيزة، اسمع مزيان، عادي أنك تطلع على أساس استفزاز أو على أساس مناصرة أو على أساس، ولكن على أساس الدين فالمسألة لا غبار عليها. الرسول عليه الصلاة والسلام يقول من سب أصحابي فليس مني. الرسول عليه الصلاة والسلام تبرأ ممن يسب أصحابه. أنا أسألك في من نبش قبور أصحاب الرسول عليه الصلاة والسلام أنت اليوم تعزي فيه. أنا ياسر عمري ولا طلعت من أجل الاستفزاز، تعرفني نطلع نلقي الأفكار. لا عادي ما تاخذش الكلام ديالي، أنا أتكلم خاصة في الأمور تاع الدين. نعم. أنا الأمور تاع الدين من نعم. يعني من عندي رأي فيها، أنا مانيش من التيار المتطرف. هذه باش ما أين التطرف؟ احنا نتكلم. أنا لا أؤمن بشيء اسمه تطرف. أنا اللي جالس معايا هنا، أنا لا أؤمن بشيء اسمه التطرف في الدين. أنا أؤمن بالدين، ليس هناك تطرف في الدين. ما كنعرفش انا شنو هو التطرف في الدين، كنعرف انك تابع الدين او مسخوط الوالدين، وحده من الجوج. التطرف انا هذه كلام لم يستعملها لا الرسول ولا الصحابه ولا اي احد.
من التابعين أو تابع التابعين. هذه كلمة جديدة علينا. التطرف، التطبيع، المقاومة، هذا الشيء كله جديد علينا، هذا الشيء كله داخل علينا. أي مقاومة، أي طوفان؟ أما سينيسا، عن أي طوفان تتكلم؟ هل أنت تؤمن بأن هذا الطوفان أعطى أكله؟ هل تعلم أن غزة الآن مقسومة على جوج؟ أن نعم. شمال غزة بوحده وجنوب غزة بوحده؟ نعم. إذا من الذي دمر غزة؟ أليس حماس هي من دمرت غزة؟ من الذي قسم غزة؟ أليس حماس هي من قسمت غزة؟ من الذي قتل أطفال غزة؟ أليس حماس هي التي قتلت أطفال غزة؟ أليس كان الأولى بأن نترك غزة وننقل الصراع إلى داخل إسرائيل؟ لماذا لم يقومون بنقل المقاومة إلى داخل إسرائيل، وإنما جابوا الخراب إلى المنطقة التي كانت شبه مستقلة، ما فيها يهود، ما فيها إسرائيليين، ما فيها ضرب، ما فيها حتى شي حاجة. كانت نسبة استهلاك اللحوم في غزة تتربع على عرش استهلاك اللحوم في العالم العربي. كان الغزاوي أول واحد تيستهلك اللحوم في العالم العربي، يعني حصته من الاستهلاك لا يضاحيها لا السعودي ولا الإماراتي. اليوم قضية تحرير وليس قضية أكل لحوم. يا أخي قضية وليس قضية تحرير ماذا؟ تحرير المحرر، تحرير المحرر. غزة محررة، تحرير ماذا؟ هو القضية كما راك تحكي انت مع اللحوم والمستوى المعيشي، القضية راح تمشي للانطفاء مع الزمن يا أخي. غزة محررة، غزة كانت محررة. لماذا لا يكون طوفان حيفا ولا طوفان أريحة ولا طوفان تل أبيب ولا طوفان؟ علاش طوفان كان على غزة اللي هي محررة؟ غزة محررة، من المجحف غزة محررة. نحمل المقاومة، من المجحف نحمل المقاومة ما يفعله الكيان الصهيوني من جرائم. من المجحف. عن أي مقاومة تتكلم؟ مقاومة جلبت الخراب لغزة، نكونوا واقعيين. مقاومة قسمت غزة الآن إلى نصفين، مقاومة أدخلت الاحتلال إلى غزة من جديد، مقاومة هدمت غزة كاملة، مقاومة أعطتنا آلاف ديال القتلى وآلاف ديال الجرحى. عن أي مقاومة كتكلم؟ وأعطيني مقاومة داخل تل أبيب، أعطيني مقاومة في الضفة الغربية، أعطيني مقاومة في حيفا، أعطيني مقاومة في عسقلان، أعطونا الجديد. اش من مقاومة؟ الأمور لن تنتهي هنا بعد، وهذا الطوفان أحيا الضمائر داخل الأمة. أنا أحيا الضمائر. عن أي ضمائر تتكلم؟ ضمائر من التي أحيا؟ أحيا ضمائر الشعوب. باش أحيا ضمائر الشعوب؟ وأحيا القضية الفلسطينية في أنا لو شو أما سينيسا، لو أحيا الضمائر لما عزيت في هذا الكلب هذا. والله لو أحيا الضمائر لما عزيت أنت في المسؤول على تشريد سوريا وتشريد الشعب السوري وتغيير مدن سنية بمدن شيعية. واش في راسك أن الباكستاني عايش في سوريا؟ واش في راسك الأفغاني عايش في سوريا؟ واش في راسك الهندي عايش في سوريا؟ جمع الشيعة من آسيا وجلبهم إلى مدن سوريا وتهجير أبناء سوريا. واش نتوما صاحبي عايشين في هذا العالم ولا ما عايشينش فيه؟ احنا ما نشوفوش انه هو الصراع سني شيعي، احنا نشوفوا انه صراع سياسي. أين هو هذا الصراع السياسي؟ هذا اللي مات عنده شي صراع سياسي؟ عنده صراع الذي سياسي. يضع عمامة سوداء فوق رأسه ويقول إنه من آل البيت. منين جاتوا آل البيت؟ ما علاقة إيران بآل البيت؟ هل إيران فيهم آل البيت؟ واش كتفكروا صاحبي؟ أنا ما كندويش معك أنت، راه كندوي مع الجميع. هل الإيراني الذي يضع فوق رأسه عمامة سوداء ويقول إنه من آل البيت، منين جات جد باباه آل البيت؟ هو مجوسي. هما يقولون نحن من شيعة آل البيت وليس آل البيت. ما علاقته بشيعة آل البيت؟ هذا المجوسي الإيراني ما علاقته بشيعة آل البيت؟
غادي نرجعوا للتاريخ، الموقعات الجمل أين اختلف الصحابة واقتتلوا فيما بينهم، وانقسم المسلمين بين سنة أنا لا أتكلم عن الاختلاف، أنا أتكلم الدين ديالي هو اليوم أتممت لكم دينكم ورضيت لكم الإسلام دينا. هذا هو أنا هنا حبست، ومن أخطأ منه من الله سبحانه وتعالى. من اللي مات الرسول حبست، من اللي مات الرسول قال لك حج رسالته وصلها، وخرج الصديق رضي الله عنه وقال من كان يعبد محمدا فقد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. إذا سالينا، أنا ما غتعطينيش بموقعات الجمل، أنا لا أخذ بمثل تلك الأشياء. التقارب تاعنا معه هو سياسي وأمني وليس عقائدي. باش نقول لك إذا أنت لا يهمك تخريب سوريا على أساس عقائدي، ما كيهمكش. لا، أنا يهمني بقاء الأسد في السلطة. هذا على رأس من؟ الجزائري. على رأس من؟ ولو على رأس الملايين. ما يهمك لا شيعة لا سنة؟ لا يهم. تحياتي لك. أنا دابا صريح معك القبعة. الله صريح معك. خليك معنا، ناخذوا ولد المملكة. إذا حتى الصراحة في مثل هذه الأشياء تنهي الكلام، يعني عادي جدا. كيقول لك أنا براغماتي على ظهر الدين، على ظهر الملة، على ظهر العروبة، على ظهر كل شيء. مصلحتي ومصلحة الجزائر هي الأولى. إذا تقول له تحية. السي عبد المؤمن الشيخ ديالنا. بس أنا ياسر. واخا شكرا. أنا معك لتحت، أنا معك. جزاك الله بخير، الله يحفظك. السي عبد المؤمن مرحبا بك. السلام عليكم ورحمة الله. خويا ياسر حياك الله. مرحبا. احكي لي متى بقدر احكي. نعم. احكي لي متى بقدر احكي. بعطيك الكلمة بعد عبد المؤمن ان شاء الله. شكرا. تحياتي. حياك الله. انا كنت في الاستماع، ولكن حبيت اطلع يعني نرد فقط على الاخ يعني ماسينيسا. هو قال على يعني نعزيه في الحسن نصر اللات، لا نقول نصر الله، لأن حاشا ولله أن يكون هذا اسمه الحقيقي. كيف بمن يقول على أن زوجة النبي صلى الله عليه وسلم زانية أن نعزي فيه؟ كيف بمن يسب أبا بكر وعمر وعثمان وصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نعزي فيه؟ كيف نعزي بمن يقول وفي كتبهم هذا، إن أردت أن ترجعوا إلى المراجع فارجعوا، من يقول في كتاب الكافي، عندهم كتاب الكافي كصحيح البخاري عندنا نحن أهل السنة، يقول في كتاب الكافي أن المهدي المنتظر لما هم عندهم المهدي المنتظر خلاص الآن، ولكن مسرطب، يقولوا لما غادي يخرج المهدي المنتظر أول من سيقاتلهم سيقاتل العرب وسيحكم بحكم آل داود، يعني يحكم بحكم اليهود. إذن كيف نعزي في هذا؟ الحسن هذا أو الشيعة هما يعني وجهان لعملة واحدة، هما اليهود. اليهودي تعرف أنه يهودي، يعني اليهودي تعرف أنه يهودي وتحذر منه، لكن هذا يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله، وعندهم في دينهم أن قتل سني من قتل سنيا دخل إلى الجنة. كيف نعزي في هذا؟ فلا يمكن لإنسان سوي عنده عقيدة صحيحة، مسلم عنده عقيدة صحيحة، أن يعزي في مثل هؤلاء. إذن سيدنا الله سبحانه وتعالى يقول في الكتاب العزيز وأزواجه أمهاتهم، يعني أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أمهاتنا. إذا أنت أخي ياسر أعطيك تشبيه اللي يسب فمك، واش تقدر تعزي فيه؟ مستحيل. كيف بمن يسب زوجة النبي صلى الله عليه وسلم وهي أمنا، شاءوا أم أبوا؟ إذا كيف نعزي في هذا؟ فوالله أنا لم أكن أعلم بخبر وفاته إلى الآن، فصراحة لما سمعت بخبر وفاته فرحت فرحا شديدا، فأسأل الله سبحانه وتعالى بزوالهم عن بكرة أبيهم عما قريب. خليك معايا أخي عبد المؤمن، خليك معايا واحد دقيقة الله يرضي عليك. بالنسبة للسي عبد الكريم، راه لك الدار دارك، راه ما تسناش نعطيك أنت الكلمة. السي التراث لا تنتظر مني نعطيك الكلمة، فأنتم وكأنكم أصحاب اللايف. ماسينيسا كتسمعني؟ نعم ياسر. أخي الكريم، معنا الشيخ عبد المؤمن كيقول لك راه لا يجوز أن تعزي في هذا الرجل.
بون التعازي، انا نقدم التعازي من باب التقارب السياسي، انا ما اقولش من عقائديا. ولا عندما نقول التعزية لا علاقة لها بالسياسة، التعزية علاقتها بالدين. بالمفهوم الديني. انا والله العظيم ولا مرة سمعت حسن نصر الله يطعن في امهات المؤمنين يعني بالفيديو، ولا مرة. هذه ما جامي سمعتها. اذا كان الاخ عنده فيديو ولا يعني جامي. يعني اذا انت ما متبعش، يعني انت ما عارفش الدين ديال الشيعة الحقيقي. لا عارف. ما كتسمعش حسن نصر الله في بداية حواره يقول اللهم صل على محمد وآل محمد والعن من عاداهم. من قصده ولعن من عاداهم؟ أليس أصحاب رسول الله أبا بكر وعمر وعثمان وعلي؟ أليس هؤلاء الذين قال فيهم الله سبحانه وتعالى والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه؟ أليس هؤلاء الذين قالوا فيهم الله سبحانه وتعالى لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة؟ من الذي بايع النبي صلى الله عليه وسلم تحت الشجرة؟ أليس أبا بكر وعمر وعثمان وغيرهم من الصحابي؟ وأزيدك فكرة أن عثمان بن عفان أرسله رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان لم يعد، فوضع يده رسول الله صلى الله عليه وسلم يده اليسرى على يده اليمنى وقال هذه مبايعة عثمان، فبايع النبي صلى الله عليه وسلم نفسه نيابة عن عثمان. وهؤلاء قال فيهم الله سبحانه وتعالى لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. إذا كان هذا اللعين يقول في صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم الذين رضي الله سبحانه وتعالى عنهم من فوق 7 سماوات، يقول عليهم ولعن أعداءهم، يلعنهم في خطاباته، كيف نعزي في هذا وكيف ندعو له بالرحمة؟ شوف يا شيخنا، انا بلاتي واحد دقيقه ماشي نساء سي عبد المؤمن. انا عندي هنايا فيديو ديال واحد الملعون ومن الائمه ديالهم دابا، هو مازال صغير شويه في لاجي، اللي كتعرفوا سميتو امير القريشي حسن نصر الله. انا على بالي بلاتي المساله، انا على بالي بلاتي نساء كتعرف السي عبد المؤمن واحد سميتو امير القريشي، اكيد ما يمكنش ما تكون سميت هذا من كبار الشيعة، من كبار يعتبرونهم كبار علماء الشيعة. غادي نسمعوا شنو غادي يقول امير القريشي اللي هو من ائمتهم ومن منظريهم، وهذا استغفر الله بقى لهم شويه ويعبدوه، ونصر الله غادي يكون كيتبع هذا وكيتبع غيره. اسمع السياسي شنو غادي يقول امير القريشي وشهد، فاني معك من الشاهدين. هات فما حكم من يترضى على ابي بكر وعمر وعثمان وعائشه؟ كافر مشرك ملحد زنديق مستحق للعنة وفي نار جهنم إذا كان في غير ظرف التقية. سمعتها السي عبد المؤمن؟ أنا أعرف دينهم وشوف، إن أي واحد يريد أن يعرف حقيقة الشيعة فأنصحه بكتاب موجود على الانترنت، كتاب دخل البلاي ستور اكتبوا الآن، لله ثم للتاريخ. هذا كان شيخ شيعي فتسنن، يعني عاد إلى يعني تاب عما كان عليه، فكتب كتابا يفضحهم وألف من هذا الكتاب، يعني نسخ من هذا الكتاب أزيد من 5000 نسخة في ظرف 48 ساعة. فلما علموا بخبر أنه يعني تسنن قتلوه اغتالوه. فمن يريد أن يعرف حقيقة الشيعة يبحث عن هذا الكتاب لله ثم للتاريخ. فهذا الكتاب ليس بالكتاب الكبير وإنما كتاب صغير. فكيف شوف، والله هو الإنسان سوي عنده عقل لا يمكن أن يترحم عمن يسب أمهات المؤمنين صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا سؤالي الآن، عائشة لما هو دابا من اللي قال أن من يترضى على أبي بكر وعثمان وعلي، إن قال هو عمر وأبي بكر وعثمان، يعني كافر زنديق كذا يستحق اللعنة في نار جهنم إذا كان في غير ظرف التقية. لأن ماسينيسا قال لك أنا ما عمري سمعت نصر الله كيلعن، أو نصر الله ما يمكنش يلعن على ما له به، هو كيدير السياسة
ولكن في سميتو ولكن في الظرف ديال التقيه لن يقولها، وربما سيقول ما يرضيك، ولكن في اخر المطاف هو شيعي، عقيدته هي هذه، هي السب واللعن والطعن في اعراض الصحابه وفي امهات المؤمنين وانتهى الامر. اليس هكذا دار السي عبد المؤمن او لا راني غلط؟ صحيح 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 بلاتي. دابا الان اذا تكلمنا بالمنطق، واش قاريين شويه على الشيعه ولا ما قارينش؟ الشيعه كيقولوا ان بيت المقدس ماشي هو هذا البيت اللي في فلسطين، كيقولوا بيت المقدس كاين في السماء، وكيقولوا المهدي لما غادي يخرج، المهدي المصدر عندهم لما غادي يخرج هذا الكذب، هذا كله كذب ودجل، وعيب عليكم تحكوا زي هيك. انا فلسطيني سني وافتخر اني سني، بس كل كلامكم هذا نفاق ودجل وكذب، عيب عليكم. مع السلامه. الله يعاونك يا بلا رجعه الدروج. يلا تكركب. اقرا كتبهم. انا انصحكم بالرجوع الى كتاب انا انصحكم بالرجوع الى كتاب الكافي. بلاتي السي عبد المؤمن، هبط هذا بلوم، هذا هبط بلاتي بلوم. واش باقي معنا؟ هذا راه كياخذ التعليمات وكيجي كيلوح ليا هنا، راه من قبيله وانا كنشوف فيه. بلوم باقي معنا؟ انا كنسمع له امير القريشي شنو كيقول، وكيقول لك كذب. السي عبد المؤمن كيكذب على الله وعليك. انا ممكن نكذب، السي عبد المؤمن تكذبوا. معليش اذا الى مزبله التاريخ. انا السي عبد المؤمن انا ما امام مسجد، ما مدن، ما متخصص في العلوم الشرعيه. انا استاذ لغه عربيه، نقدر نكذب زعما عادي، ولكن السي عبد المؤمن انا اقول لكم، انا اعطيكم اسماء كتب، اعطيكم اسماء كتب، ماشي انا جايب من كيسي ولا كنتكلم من فراغ. اعطيكم كتب، اسماء كتب. اقول لكم ارجعوا الى الكافي. الكافي هذا عندهم كصحيح البخاري عندنا، فيه احاديث. شوفوا ماذا يقولون عن الامام المهدي لما غادي يخرج. امامهم هم، ليس امامنا نحن. كيقولوا الامام المهدي لما غادي يخرج اول من سيقاتلهم سيقاتل العرب، وسيحكم بحكم آل داود. من هم آل داود؟ أليس هم يعني اليهود؟ سيحكم بحكم آل داود. ارجعوا إلى كتاب بحر الأنوار، وهذا أيضا يعني كتب الحديث عندهم. وارجعوا إلى هذا الكتاب. أنا قلت لكم كتيب صغير أستطيع الآن أنني ننزل ونقرأه على المباشر. كتاب لله ثم للتاريخ. هذا الكتاب كتاب صغير موجود على البلاي ستور وعلى الاب ستور. لله ثم للتاريخ. هذا كان شيعيا فتسنن، رجع الى دين السنه وفضحهم. وهذا الذي يقول لك انت كذاب. والله انا كل مناظراتي، والاخوان كيعرفوني، انا كل مناظراتي مع الشيعه، يعني الذي يقول عن الصديقة بنت الصديق عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها زانية، أيجوز هذا أن نترحم عليه؟ أيجوز أن نترحم عن هذا الذي يقول عنها أنها زانية؟ إذا أنا سؤال سألته لشيخ شيعي، قلت له يعني هل تخطئ أباك أنه لم يختر لك أما صالحة؟ هل تستطيع أن تخطئه؟ قال لا يمكن. كيف لا تخطئ أباك أنه اختار لك أما صالحة والنبي صلى الله عليه وسلم تخطئه؟ وأنا أتحداهم أن يقولوا لي أن لما مات سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لم تكن السيدة عائشة لا زالت في ذمته صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم لما مات كانت السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها في ذمته، كانت لا زالت زوجته. إذا وحدة زانية عايشها من الرسول صلى الله عليه وسلم. وعندهم أن النبي صلى الله عليه وسلم لما مات وهو نائم على فخذ السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها. في الحديث تقول السيدة عائشة: مات رسول الله صلى الله عليه وسلم بين حانقتي وذاقنتي، أي بين رجليها وثديها رضي الله تعالى عنها وأرضاها، ودفن في غرفتها، وأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يدفن في غرفتها صلى الله عليه وسلم. إذا كيف نقول عن هذا الذي يسب أمنا رضي الله تعالى عنها وأرضاها ونقول أنه شهيد ونترحم عليه؟ لا والله، لا يمكن. إلى جهنم وبئس المصير، وإلى مزبلة التاريخ لكل من يترحم عنه. شكرا أخي عبد المؤمن، تحياتي لك. ناخذ أبو ليدة. مرحبا أبو ليدة معنا. طارق، كلمة قصيرة أخي.
تفضل يا طرطاطا، الطريق الى معنا التحق. مرحبا، تفضل يا طرطاطا. أنا والله العظيم أنا أولا أشكرك أخي، لأن يعني سمعت كلام كيف كلام السيد عبد المؤمن الأخ التراث المغربي، إخوان يعني آخرين، يعني ويعني استمتعت واستفدت يعني استفدت كثيرا، يعني بزاف ديال المعلومات ما كنت كنعرفهم، وما عنديش انايا ديك اللباقه ولا داك هذوك يعني العلم اللي عندهم تبارك الله، يعني وانا افتخر بهم واشكرك لانك يعني طلعتيهم في المنصه ديالك هذه اولا. ويعني وخاصه السيد او الفقيه او الاستاذ عبد المؤمن هذا يعني اثر، يعني سمعت كلام يعني المهم كلام يعني دخل للقلب وللعقل. انا كنت باغا نعقب على هذاك مسينيسا اللي قالك بغى يعزي في حسونه. انا بغيت نقول ليه العزاء سد الميكرو من فضلك. العزاء قدموا لهذوك مساكن اللي في الجنوب الجزائري اللي ماتوا بأمراض ولا وباء، ما بقاش في هذا العصر في 2024 ما بقيناش كنسمعوا به. عائلات، أطفال، نساء، يعني وحق الله العظيم لا مناظر، يعني رغم أني أنا أعترف أني أكره هذاك البلد، ولكن وحق الله العظيم لا يعني الواحد كيتأثر والدموع تتخرج ليه من عينيه. دونك الأحق سير عزي دوك العائلات اللي عندك في بلادك اولا. صافي اخي انا تاثرت بزاف، ويعني بعد كلام يعني الفقهاء والاساتذه وداك الشيء ما بقى عندي حتى شي كلام. شكرا طرطاطا، تحياتي لك، بارك الله فيك استسمح نزلني الله يرضي عليك. عادي جدا، شكرا. ناخذ لنا الواقع ولكم المواقع. تفضل الاخت طرطاطا هبطات. هو نقول لها واحد الكلمه. الكتاب اللي قلت لك اخي ياسر انا نزلته. نعم. شناسي لا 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 لله ثم للتاريخ. هذا هو الكتاب لمن يريد ان. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام عليكم. انها تاثرت لان عقيدتها عاديه، عقيدتها صحيحه، لان قلبها مطمئن للايمان. الانسان للقلب ديالو صافي كيتاثر، كيبان له الحق من الباطل، ولكن اللي طمست بصيرته اعمى الله بصيرته وقلوبهم اصبحت كالحجاره او اشد قسوه. هادو ما كيتزعزعوا ما كيتسوقوا ما والو، اللي عطى الله عطاه مشى. اذا سي نورمال. سير السياسي، سير اخويا الله يبديك. تفضل لنا الواقع. شيخنا معليش سؤال. السلام عليكم ورحمه الله. سامحني الاخ الجزائري من فضلك. تحياتي الاخ ياسر وبارك الله فيك على الكاست اولا. ثانيا عندي سؤال للاخ عبد المؤمن، نتمنى يجاوبني بصراحه. شوف الاخ عبد المؤمن يقول، سد المايك اخي الكريم، سد المايك الاخت الكريمه. الاخ عبد المؤمن يقول على الشيعه لعنه الله على الشيعه، واللي يسبوا امنا عائشه ويسبوا الصحابه رضوان الله عليهم. ثانيا الاخ عبد المؤمن انت كانسان اولا اخي الحبيب، اخي الحبيب، شوف لا تقولني ما لم اقل. انا لم اقل بلاتي الاخوان. لا بلاتي سي عبد المؤمن، انت لا تعلم، انا اعلم في هذه القضيه اكثر منك، غير لا تقاطعه ابدا السي عبد المؤمن. وان قاطعك بلاتي شوف غير نقطة نظام كما يقولون، لا تقاطعها السي عبد المؤمن ابدا. وان قاطعك انزل انا، الى قاطعك هو من اللي تاخذ الكلمة وترد عليه ننزلو في البلاصة. تفضل لك الكلمة. بارك الله فيك ويزيد فضلك اخي ياسر، شكرا جزيلا. نعم. الاخ عبد المؤمن انا معاه في الطرح تاعو، معاه 100% كسني مسلم. والاخ عبد المؤمن واش يقول لنا في الناس اللي يقولوا يد الله مغلوله غلت ايديهم، واللي يقولوا عزير بن الله يسبوا الله عز وجل ما يسبوش بشر. جاوبني من فضلك كمسلم سني، اتفضل جاوبني الاخ الكريم.
يلا اقطع المايك. اوكي تفضل دابا السي عبد المؤمن. لا يجوز مقاطعتك، الا قاطعك انا ساتدخل. انا اجيبك. اولا اجيبك عن المساله الاولى، انه انا لم اقل على الشيعه كلهم لعنه الله عليهم، لان هناك من هم من الشيعه اقرب الى السنه اللي هم الزيديين. هؤلاء عقيدتهم اقرب الى السنه ويترضون عن صحابه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلا يمكن أن نلعن الشيعة كلهم. لكن أنا كسني لعنت من يسب أمي اللي هي السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها، ويسب صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهؤلاء سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا تسبوا أصحابي، من آذى أصحابي فقد آذاني. هذه مسألة. أما بالنسبة اللي قلتي من يقول على أن يد الله مغلولة وانت قصدك اليهود، أنا أرد عليك من القرآن. يقول الله سبحانه وتعالى عن هؤلاء: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. أنا أقول أن اليهود لا يمكن لمسلم سوي مسلم سوي أنه يحب اليهود، لأن اليهود مستحيل لمسلم أن يحبهم، ومستحيل لمسلم كيفما كان نوعه أن يدعو لهم أو يدعو عليهم. مفهوم؟ فأنا أقول لك لما تحدثنا، أنا لماذا لم أتحدث عن اليهود؟ احتراما لموضوع البت، فالبت نحن الآن نتحدث عن الشيعة وليس عن اليهود. وإن فتح الأخ ياسر باتا عن اليهود ستجدني أول من يحارب اليهود هو هذا العبد الضعيف، هذا العبد المذنب. مفهوم أخي لنا الواقع؟ بارك الله فيك أخي عبد المؤمن. إذن أنا حسب الكلام تاعك أنت ضد المستشار الملك أزولاي. شكرا جزيلا، بارك الله فيك ياسر على القاس. يوم موفق إن شاء الله. السلام عليكم. شتي البيلانتي اللي ماركا عليك ولا ما شتي؟ ما ماركا والو، ما يماركيش، عنده ما يماركي بالك، عنده ما يماركي حتى اش كيخربق هو هذا. نرجعوا لبيت القصيد، وهو المقالات التي تعج بها مواقع التواصل الاجتماعي على ما تقوم به الجزائر. هذا بغانا خويا ياسر، هذا بغانا حنا دابا نوضوا نضربوا اليهود المغاربه، وحنا نشدوا دابا ما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم: من آذى ذميا فقد آذاني. هادو كاع نعتبرهم اهل ذمه، هما يهود مغاربه نقيسوهم. عارفين قريب الدين هذا فين؟ نعم سيدنا رسول الله لما دخل إلى المدينة ألم يكن هناك يعني يهود في القرى بجوار المدينة؟ هل النبي صلى الله عليه وسلم من آذى ذميا فقد آذاني؟ صحيح؟ مازال عندي سؤال في الشيعة، الأخ أجاب عليه، كنت رايح نسأله، الشيخ أجاب عليه، كنت رايح نسأله هل كل الشيعة يسبوا أمهات المؤمنين ولا لا؟ راه أجاب عليه. شوف أنا الموضوع ديالي سياسي، راه ليس الموضوع ديالي فيما يخص هل الشيعة سياسيا ياسر. لما نعزي حنا في هذا حسن نصر الله كرجل عادي تعزي فيه، لأنني عندي مقالات تثبت أن الواجب العزاء ضروري من طرفك أنت، ضروري أنك تعزيه. إلا ما عزيتيش أنت كجزائري أمل سينيسا، شوف كرد غير دقيقة كرد للمعروف وكأصالة وكروح تجمع بين الإخوة، من واجب تبون رئيس دولة الجزائر العظمى أن يعزي في حسن نصر الله. إلا ما عزاش فيه هذا تخلي، وهذا أعطيته بالظهر، وهذا غدر. أنا عادي من اللي طلعتي أنت كجزائري تعزي في حسن نصر الله، أنا ما كنلومكش، لأن كتجمعكم علاقة، كتجمعكم روابط سياسية، كتجمعكم قضية واحدة، عدوكم واحد. صحيح، هذا ماشي جوهر السؤال تاعي. نعم. انا كنت رجل سياسي وعسكري، بالنسبه لنا مثلا يمثل رمز للمقاومه، وما تبتش عليه انه سب امهات المؤمنين. هل يجوز ايضا التعزيه دينيه او لا؟ شوف، من قتل أبناء سوريا وشرد سوريا وغير مدن سورية
برمتها من سنة إلى شيعة لا يجوز العزاء فيه ولا عزاء له إن كنت فعلا سنيا. هادو كيتاخدوا أجندة شيعية وإيديولوجية شيعية تعمل على النشر ديموغرافي للشيعة على حساب السنة. بغيتي ولا كرهتي، حربهم حرب على السنة وليس حرب على إسرائيل. وسألتك جغرافيا كم تبعد الجولان عن غزة بالنسبة لهذا اللعين؟ ما الأقرب له في الجهاد وفي المقاومة؟ أهي الجولان أم غزة؟ الجولان تنتمي إليه وله حدود معها جغرافية، غزة بعيدة عليه. ما تجاوبنيش، ما تقدرش تجاوبني وأنت رجل عسكري كما تقول. بعيد عليه ب 300 كيلومتر، ويقول عنده صواريخ كتضرب مسافة ديال 600 كيلومتر. هذا حزب الله، وما بينه وبين غزة 300 400 كيلومتر، ويقولون بأنه يملك صواريخ مداها 600 كيلومتر. أخي ياسر، واسمح لي على نعم شكرا. تفضل ماسينيسا، لك الكلمة. الكلمة. أنا طرحت سؤال ياسر، سؤال هل يجوز منع، راك جاوبتني. أنا سياسيا وعسكريا أنا قلت لك أنه العزاء لازم يكون في هذا الرجل، لأنه احنا نشوفوه كثير من الشعوب العربية حتى السنية تشوف فيه رمز من رموز المقاومة. هذه مثلا أعطيني شي دولة سنية كتشوفوا رمز من رموز المقاومة. ماذا أهل السنة؟ قاتل ودمر أهل السنة، هذا هو الشيطان وليس حسن نصر الله، عدو الله وعدو الأمة الإسلامية جمعاء. الرجال او الاشخاص اللي بحجم او شكل هذا حسن نصر الله بطبيعه الحال راح يكون اختلاف عليه، هذا شيء طبيعي. لكن انا قلت لك انه كثير من في العالم الاسلامي يشوفوا فيه رمز من رموز المقاومه. هل هادو عندهم الحق يعزوه كرجل سياسي وكرجل عسكري ام لا؟ ما دام انه لم يثبت عليه. قتل الشعب السوري، من قتل الشعب السوري؟ من تآمر على الشعب السوري؟ من قتل الشعب السوري؟ من؟ أليس حزب الشيطان؟ حرب أخي. أنت لا تتابع ما يقع للأمة الإسلامية، وأنتم أصلا أيها الجزائريين هواكم شيعي. لا خويا دوار العجب، نشوفوا الأخ عبد المؤمن أعطانا شي حاجة. هذا هو حسن نصر الله، ياك اسمع. نعم. أيها الإخوة والأخوات، أيها المسلمون، أيها العلماء، عودوا ودققوا وستتأكدون أن مشروع أبي سفيان منذ بعثة محمد إلى وفاة أبي سفيان. شكون هو أبي سفيان؟ شكون هو أبي سفيان؟ أليس أبي سفيان هو صحابي من صحابة رسول الله؟ اسمع. بالظاهرية أو في مواقع النفاق كان مشروعه دائما كيف يقضي على دين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وسلم، كل دين محمد الذي يتفق عليه المسلمون ويلتقي حوله المسلمون ويؤمن به المسلمون بكل طوائفهم. ثم جاءت تطورات وأحداث. أبو سفيان قال للطلقاء وأبناء الطلقاء شيئا آخر، وسم لهم سياسة أخرى. إذا كنت كتفهم من هم الطلقاء وأبناء الطلقاء، ألا يقصد بهذا يعني أبا بكر وعمر؟ اذهبوا فأنتم الطلقاء. دولة الخلافة الإسلامية. عمر لم يكونوا من الطلقاء. اسمعني، اسمع كلامه الأخير، اسمع كلامه الأخير. قال لك الطلقاء وأبناء الطلقاء. أما سينيسا واش كتستوعب شكون هما أبناء الطلقاء؟ اسمع كما ينقل المسعودي في مروج الذهب ومصادر أخرى: يا بني أمية تلقفوها تلقف الكرة. كيف الطابب الناس بيزرطوها لبعض وانه بيتلقطوا فيها وبيمسكوها. فوالذي يحلف به أبو سفيان، الله بيعلم هو شو بيحلف يعني، فوالذي يحلف به أبو سفيان ما زلت أرجوها لكم ولا تصيرن إلى صبيانكم وراثة، يعني الخلافة. ثم يقول: وتلقفوها تلقف الكرة، فوالله ما من جنة ولا نار. هذا أبو سفيان. من هو أبو سفيان؟ أبو سفيان أليس هذا صحابي من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أبو سفيان صحابي من صحابة رسول الله ولا لا؟ هو هنا ينتقد بنو أمية ويقصد بنو أمية أليس منهم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ بنو أمية ارتكبوا جرائم في البيت، هذه حقيقة. ارتكبوا جرائم. أخي مسينيسا تسمح لي نسولك سؤال. بنو أمية ماهمش منزهين، كيفهم كيبانوا العباد. نسولك سؤال تجاوبني بصراحة.
نجاوبك بصراحه. انت سني ولا شيعي؟ لانني سني. حسيت بك انك تميل الى الشيعه. لا سني. مستحيل. انا جبت لك انا جبت لك الفيديو يتحدث عن ابو سفيان. ابو سفيان هذا من صحابه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو عم رسول الله. ابو سفيان اسلم لما فتح النبي صلى الله عليه وسلم مكه، لما رجع فاتحا الى مكه. يا شيخ لما قريت التاريخ الاسلامي انا وقريته من مراجع سنيه، حتى المراجع السنيه طعنت في ابو سفيان. ماذا تقول يا اخي؟ وهناك من المراجع السنيه من اعتبرته من المؤلفه قلوبهما مسينيسا، وهذه قليله جدا، لا علاقه بين هذه وهذه. مختلف عليه يعني قلت لك. مسينيسا راك كتخربق، راك كتقول كلام لا يصح، راه هذا الكلام اللي كتقول ماشي منطقي. اسلم اسلاما هكا مسينيسا، هكا مسينيسا بلاتي هكا مسينيسا. تفرج، حنا عندنا القبوره ما كنعرفوهم كاع ديال من، وتلقى عباد الله غاديه بالمرفوده، وعباد الله غاديه الولي الصالح ما معروفش كاع شكون هو، مولاي عبد الله، مولاي شعيب، العيشه البحريه. هادو ناس قلنا بانهم كانوا صلحاء، فاصبح الناس يقدرون تلك المقامات. هادو ناس عاديين. هذا قبر خالد بن الوليد. اسمع، في مدينة حمص على منتصف الأسد. وللعوام بالإسلام شو بدي أقول لكم التاريخ بينما كل الحروب العالمية بعد دمار نظام الصحابي الجليل خالد بن الوليد. ليش اتخذوا الصمت عن حبس المحاصرة؟ شو قدم هاي مقام الصحابي خالد بن الوليد دمار. الله اكبر على كل خازي. حمص المحاصرة 22/7/2013. مسجد الصحابي الجليل خالد بن الوليد. فيه صوت وصورة، صوت وصورة. هذا المقام ديال خالد بن الوليد، وما كيف عتوا فيه شكون هما؟ حزب الله. حزب الله. انا ما عرفتش اخويا واش نتوما عندكم نفس الاسلام اللي عندنا حنا في المغرب، ولا عندكم اسلام اخر؟ انا في اطار السلسله اللي كنديرو هي سلسله طنزيه عليكم، والسلسله استفزازيه ديال هل الجزائر مسلمه. اليوم انا كنسول واش عندكم نفس الاسلام، عندكم نفس التوجه، عندكم نفس هذا مقام خالد بن الوليد، قبر خالد بن نبشوه. شكون اللي نبشو؟ الملعون اللي اليوم مشى في حاله الى حيث لا رجعه، ونتمنوا الدمار لذلك الحزب من الجدر ديالو. تفضل. مكسوف، شفتو مكسوف ماشي من بوش مكسوف. وحتى بنو اميه الكعبه قصفوها، الحجاج الكعبه قصفها بنو اميه في اطار الحرب. في الحرب تتوقع كلش يسير. هذه هي. كم من القبور نبشت فرنسا في الجزائر؟ يلا كم من القبور؟ يلا اعطيني. حتى حنا نبشنا القبور. لا انا نهضر على فرنسا اللي هي مستعمره. هل نبشت قبور الجزائريين؟ لا اعتقد. يا خلاص انتهينا. مسيحيين. كم من القبور نبشت في فلسطين من طرف اليهود المحتلين الغاصبين؟ احنا على بالين بشنا قبور القديسين اللي كانوا الفرنسيين اللي كانوا مدفونين في الجزائر. اذا هذا هو المشكل، هذا هو المشكل الكبير. اذا هنا لا نختلف. مريم لك الكلمه، تفضلي اختي العزيزه. السلام خي ياسر العزيز، السلام على الاخوه الناس اللي في التعليق. المداخله ديالي انا ما غاداش تكون هل يجوز التعزيه ام لا يجوز التعزيه، هذا لا يعنيني. انا شخصيا لا اعزي في من هجر السوريين ومن يشتم صحابه رسول الله، ولكن هو بين يدي مليك مقتدر، والحمد لله ان الموت تساوي بيننا وكل محاسب باذن الله.
ونسأل الله سبحانه وتعالى أنه إن كان ظالما، وأنا في نظري لأنه هجر السوريين كان ظالما وقتل السوريين فهو كان ظالما اعتدى على المسلمين، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يأخذ حقوقهم وحقوق كل من اعتدي عليهم. أما الموضوع ديالي واش نقطة أخرى أخي ياسير، لا سمحتي لي بالمساحة بالطبع ولا كنتي باغي؟ مرحبا. أنا أنت داير التازية أنا على هذا الموضوع ديال إيران وديال دابا الخلط اللي واقع، لأنه أنا كنشوف هذه الأصوات اللي لا زالت تؤمن بأن يعني بأن حزب الله هو حزب مقاوم، وأنه يعني باب من أبواب المقاومة، وأن يعني حزب الله يعني يقف سدا منيعا في وجه إسرائيل وهذا الكلام. يعني أنا بغيت نقول لهاد الناس أرجوكم اقرأوا قليلا، ديروا شوية المجهود. كي كديروا المجهود وتبقاو شادين التليفون وتتصفحون في المواقع التافهة، ديروا مجهود، راه كلشي ولا كاين في التليفون، ودخلوا لمكتبات ونزلوا المعلومات ونزلوا الكتب وقرأوا التاريخ جيدا لتستفيدوا. هذا الرجل اسمح لي، هذا الرجل اللي حنا كنتكلموا عليه حسن النصر الله وحزبه اللي هو درع من أدرع إيران، هذا الرجل بسهولة جدا باعته إيران. علاش؟ لأن إيران وإسرائيل رهما وجهين لعملة واحدة. عندما نتكلم عن إيران فإننا نتكلم عن إسرائيل. إيران هي وإسرائيل عباد الله فهموها، راهم عندهم قاعدتين جارتين في القرن الإفريقي، جارة قاعدة إيرانية وقاعدة إسرائيلية. أو راه إسرائيل راه إيران أسستها الخميني، كان في فرنسا. قرأوا قليلا. عندكم كتاب اسمه خميني في فرنسا، هذا الكتاب كتبه فرنسي كان يشتغل في وزارة الخارجية، ويحكي لكم كيف أن فرنسا جاءت بالخميني ودربته وجعلته، كان رجلا لا حس له، لا يعرف أحد في الحوزة العراقية، عاش 16 سنة في الحوزة العراقية، لم يكن له مريدين ولم يكن ذا شأن. جاءت به فرنسا لأن فرنسا كان عندها موقف من شاه إيران، وكان هنالك احتقان ما بين يعني السفير الفرنسي في إيران وكذلك ما بين الشاه، كانت يعني ما كانش قبول بيناتهم. الشاه كان عنده توجهات، وهذا ماشي موضوعنا، فأنه يكون هنالك اكتفاء ذاتي لدولته عن كل ما هو خارجي. أنا ما كرهتكمش تبقاو لي في علاقة الملعون بالبوليزاريو، واليوم كيقول لك يوم يا ظالم، يعني اعطينا بعجاله مريم باش الكلمه نعاود نرجع لعندك عاوتاني. الله يرضي عليك. واخا الا غتعاود ترجع عندي ماشي مشكل. نعم ندير انا صحاب لي غندير المداخله ونزيد. نو نعاود نعطيك مداخله اخرى ماشي مشكل. الله يخليكم. راه هاد ايران وهاد اسرائيل راهم معاك يخدموا مصالحهم الشخصيه. حنا غادي نرجعوا شويه قبل من 7 اكتوبر باش نفهمكم. قبل من 7 اكتوبر الولايات المتحده الامريكيه افرجت عند واحد 600 مليون دولار افرجت عنها الولايات المتحده الامريكيه. لمن افرجت عنها؟ لايران. قبل من الاحداث ديال 7 اكتوبر رجعوا قراو شويه، المعلومات متوفره، راه القنوات تحدثت في هذا الشيء والخبراء يعني تكلموا في هذا الشيء، كانت قنوات تتكلم عن هذا الافراج ديال الاموال لايران. ايران اخذت تعهدات من عند الولايات المتحده الامريكيه، بحال انها سلمت بعض الرؤوس، وانها تعاونت انها غادي تحيد عليها العقوبات اللي مفروضه عليها دوليا والحصار اللي مفروض عليها. عباد الله، راه ايران باعت اسماعيل هنيه وباعت حسن نصر الله اللي هو الابن اللي كان يقولوا عليه الابن المدلل ديالها، وهو درع من ادرعها. ايران كيهمها غير مصلحتها، لا يهمها لا مسلمون ولا اسلام ولا مقاومه. ايران ما يهمها هو فكرها الصفوي، ما يهمها هو الحلم بالمملكه او الامبراطوريه الفارسيه اللي كانت ما قبل الاسلام. هذه هي ايران. ايران لا تهتم بكم، ايران فقط يعني المسلمين بالنسبه لها هم كيف كنقولوا حنا حجر تحرقه من اجل ان تشعل النيران فقط. هذه هي ايران. وخاصكم تفهموا ان كان هذا 7 اكتوبر اللي ما دخلتش العقل الناس العقلاء، راه كانت باتفاق امريكي ايراني، وضحكوا على حماس ودفعوها في انها دخلت في هجوم غير متكافئ. تقولوا لي لا وانت ضد المقاومه، لا، نحن مع المقاومه، ولكن مع المقاومه التي يدعو لها الاسلام. ربي سبحانه وتعالى قال لك واعدوا لهم ما استطعتم من قوه ومن رباط الخيل. ربي ما قالش لك سير له شعب توصل تقريبا دابا شي 60,000 ديال الشهيد وديال الناس اللي مساكن عاهات غيعيشوا بها طول عمرهم، والام عايشينها هاد الاطفال، لانك انت داخل في حرب من الاول هي خاسره وغير متكافئه. علاش ما تلومش اسرائيل؟ بلاتي تاخذ الكلمه. بلاتي لا ذكريهم. لا ذكري من يعمل هذا. لا سد المايك ام بي بليز.
هذا كنشرحوا لي من الصباح أن إسرائيل وإيران عملة واحدة، وأنهم حبيبتين في الخفاء وأمام القنوات التلفزيونية يعني تبينان على أنهما عدوتان، وأن إيران لا يهمها لا مسلمون ولا إسلام، وإسرائيل ما يهم. دابا جي نقول لك دابا من الرابح؟ إسرائيل حلمها أنها توصل من النهر إلى النهر، يعني من نهر دجلة لنهر النيل، من نهر الفرات ودجلة إلى نهر النيل. إذا دابا من فتح المجال للصهيوني نتنياهو أن يفعل ما يفعل، لا يوليو مسينيانين على هذه الكلمة. من دفع بنصوص نتنياهو؟ استغل الانتخابات الأمريكية، استغل روسيا اللي غارقة في الوحل ديال أوكرانيا اللي ما تقدرش دابا تكون لها أي رد فعل، استغل ما استغل وفعل فعلته بماذا؟ بتواطؤ إيراني. إيران باعت هنية وباعت حسن نصر الله. وغنجيب لك واحد الفيديو ديال الحسيني تكلم قبل مقتل حسن نصر الله بيوم، واخا خليها مريم خلينا نعاود. قال له اكتب وصيتك أنت ستموت، وفعلا مات البارح. نعم فعلا مات. خليها تما ندوز عند دوار العجب، مازال نعاود نرجع لعندك. تفضل دوار العجب. نتمنى اننا نبقاو في الدائره ديال الدائره البوريطيه. بلاتي غير بلاتي، انا غنلعب معك عز الميره فقط. غير بلاتي، القضيه فيها تصريح بوريطه وما كان كيخدم به هاد خينا من اجل الضرب ديال المغرب وضرب المغاربه، كذلك اللي ممكن يبحثنا حتى في اعتقال العميل الايراني، العميل ديال حزب الله اللي تم الاعتقال ديالو في المغرب، ومن بعد الاعتقال ديالو غتبدا تهديدات المغرب. نتمنى انا بغيت اللي كتضرني في بلادي هي اللي بغيت. تفضل دوار العجب. اخي ياسر من نصب الخميني؟ من نصب الخميني رئيسا لدوله؟ انت غتمشي لي انت لعند الخميني يا صاحبي. فرنسا اول صفقه تسليح قام بها الخميني سنه 1979 مع الكيان الصهيوني مع اسرائيل، نعم. تقدر 100 مليون دولار، ومع موشي ديان. انا كندوي معك على 70 79 80. اسمح لي قاطعتك ياسير. هو واش بغى بلاش كيرجع لك الخميني ومن اسسه؟ لان ملي فرنسا كنقولوا لان فرنسا هي العاهه. نعم ولكن كنبعدوا على الموضوع. دابا المشكل كنبعد. ومن نصب الجزائر ليست فرنسا، كلاهما لعمله واحده يا اخي ياسير، كلهم منصبين من فرنسا، أزلام لفرنسا. عندما تقع شيئا ما لإيران تتدخل فرنسا، دائما نرى فرنسا تتدخل لصالح إيران. أما بالنسبة لهذا العدو الله شيطان لعنة الله عليه، لا يستحق من أهل السنة العزاء نهائيا. قتل المئات الآلاف من أهل السنة، قتلهم في العراق، قتل في لبنان، قتل في سوريا. من قتل الشعب السوري؟ أليس حزب الشيطان؟ أليس ميليشيات إيران؟ ويتفرجون على جثة أهلنا في سوريا أهل السنة، وهناك حتى تنظيف من أهل السنة من سوريا واليمن. أليس هذا صحيحا؟ أمن يقتل أهل السنة في الأحواز في إيران؟ أليسوا الشيعة المعممين لعنة الله عليهم إلى يوم الدين؟ ما يفوق 25 مليون 30 مليون من الأحواز محاربين حتى في اللباس السني. لا يوجد مسجد أهل السنة في طهران، وأتحدى أي جزائري وأي إيراني أعطيني مسجد لأهل السنة في عاصمة إيران. أما الديانة مكفلة في إسرائيل ما يفوق 400 مسجد في تل أبيب. صلي. وأنا من هذا المنبر عندك أخي ياسير أتمنى للقدس الآن أن يبقى في أيادي أمينة. تصور معي إذا كان القدس في يد إيران الآن كل خرب وردم. أنا أتمنى القدس أن يبقى حاليا في يد إسرائيل، لأن القدس في مكانه لم يقع له شيئا. ما شاء الله. معليش تصور معي إن كان القدس. خليه يكمل. أنا غنعطيك الكلمة صاحبي، غير ما تقاطعوش باش ما يقاطعك حتى شي واحد. انت الله يرضي عليك. الكلام راه أنا جايك غادي تاخذ الكلمة ديالك، ما تشوش علينا. الله يرضي عليك. مع الشيعة. خليه. لا ما تتكلمش ليه. خليه هو خليه يكمل الكلمة ديالك. كيف قتل أهلنا بسوريا لا بالسلاح ولا بالدعم. ورأينا وزير الشؤون الدينية في 2016 و2017 وليد المعلم يزورون الجزائر، ومسؤوليكم يزورون سوريا دمشق عند قاتل الشعب السوري. لماذا تنكرون هذه الأشياء؟ من دعم بشار في قتل أهلنا بسوريا؟ أليست الجزائر بسلاح وبالأموال حتى ميليشيات البوليزاريو كانوا يشاركون في قتل أهلنا بسوريا، أهل السنة بسوريا، وهذا الشيء كل شيء موثق. لماذا أنتم جيران ولا أعداء؟
أنتم لستم من أهل السنة، أنتم لا من أهل السنة ولا من أهل المسيح ولا من أهل اليهود، أنتم ما عندكمش الملة، أنتم قتلة تؤمنون بلا إله والحياة مادة، أنتم هواكم شيعي تقتلون الأمة الإسلامية فقط. ماذا فعلتم للأمة الإسلامية؟ هل حررتوا دولة ما إسلامية؟ ماذا فعلتم للعراق؟ من قتل العراقيين؟ أليسوا الشيعة الأندال بميليشياتهم، بالحوثيين، بأزلام إيران، بحسن عدو الله، بفيلق القدس؟ كلكم ميليشيات إيرانية وهواكم إيراني. المسلم لا يقتل المسلم، وفي ديننا القتل محرم. حتى رسول الله عليه الصلاة والسلام قبل بوقف الحروب في اتفاق الحديبية. ألا أنت من أهل من أهل السنة والكتاب؟ المعممين والشيعة المعممين كلهم يهينون أهل السنة، يهينون سيدنا عمر رضي الله عنه وارضاه، يهينون أمنا عائشة. وفي جبال في اليمن كل جبل كاتب في اسم ديال أهل بيت رسول الله، أصحاب رسول الله عليه الصلاة والسلام، وينعلونهم ويدفلون عنهم. هذا ما تفعلون في أهل السنة، وأنتم هدفكم الأول هو تدمير الحرمين الشريفين، ونحن جنود للحرمين. كلنا المغاربة أهل السنة الحمد لله جنودا للحرمين، وجنودا للمملكة العربية السعودية، وجنودا للأمة العربية الإسلامية. لو كانت في جوارنا إيران لما تجرأت على أهل السنة، لما قتلت أهل السنة. العربية اللي فيها واحد يقول لك إسرائيل خلي ما بغيتش الثنائية. ما بغيتش أنا الثنائية. احترم نفسك صاحبي. بلاتي هدور العجب بلاتي. انت ام بي بلاتي هدور العجب بلاتي هدور العجب بلاتي. كيفاش الله ينعلك؟ واش طالع كتسب هنايا صاحبي؟ ايش نسب؟ راني نلعن فيه. لا علاش كتلعن فيه؟ علاش؟ شكون تتلعن فيه؟ علاش كتلعن فيه؟ علاش كتلعن؟ ابن زواج المتعة انت. بلاتي هدور العجب بلاتي هدور العجب بلاتي هدور العجب. انا نعطيك الكلمه، ولكن علاش كتلعنو؟ واش هو لعنك صاحبي؟ بلاتي هدور العجب الله يرضي عليك بلاتي. واش هو لعنك صاحبي؟ واش عايرك سبك؟ كي تكونوا رجال نطلعوا نهضروا معاكم يا المرخص يا الكلاب. يا ودي علاش طالع عندنا هبط لينا ابن فرنسا. بلاتي هدور العجب بلاتي هدور العجب هدور العجب هدور العجب. انزل تقود الله ينعلم امك الوالدين. هذا الشيء اللي بغيتي تسمع. انزل الكلب. انا لم اعلم ان شيعيا معي في المنصه. انزل. الكلب يبقى كلب رغم ان تكون الجلسه ويكونوا الرجال ويكونوا الناس. انت كلب، لا يمكن ان ترقى الى ان تكون في مثل هذه المجالس. ما في دماغك والو، مرخص شتي قله التعليم وقله الادب. يا كتبان في اللامداخله، ماشي في المداخله، في اللامداخله. انت باقي ما خديتيش المداخله لانك كتعيش الحزن وكتعيش الالم على موت مريدك على ما اظن. اوكي ختم لنا دوار العجب، كمل لنا الكلمه ديالك الله يرضي عليك. ما يفوق 100,000 يهودي يعيشون في ايران، لماذا لا يتكلمون على اليهود الذين يعيشون في ايران؟ 100,000 يهودي تعيش في ايران. كم قتل الاسرائيليين من الامه الاسلاميه، وكم قتل الشيعه من الامه الاسلاميه منذ 48؟ كم قتلوا في العراق؟ الملايين. كم قتلوا في سوريا؟ الملايين. كم قتلوا في اليمنيين؟ كم قتلوا في لبنان؟ كم وهم يقتلون في ليبيا ويشاركون ميليشيات القتل والدم والدمر. انتم اللطم، انتم تقتلون الامه الاسلاميه وتدعون بانكم مسلمين. من ينصر الشيعة المعممين لعنة الله عليهم فهو ليس من امه محمد عليه الصلاه والسلام. اين يوجد محج الشيعة؟ يقولون لك بان كربلاء أشرف بقاع الله وأشرف من المدينة المنورة من بقاع رسول الله عليه الصلاة والسلام. يقولون بأن كربلاء الكر والبلاء أين قتل سيدنا الحسين؟ من قتل الحسين؟ أليسوا شيعة عراقيين؟ هل قتلوا أهل السنة؟
لماذا تدعون هذه الاشياء وانتم هواكم شيعي؟ انتم لكم علاقات مع الشيعه، مع ايران، مع روسيا، انتم واخا خليها تما لانك ضربتي بالقاصح دوار العجب، وانت يعني وضعت الاصبع على الجرح. ما سينيسا باش كتقول في هذه الاتهامات اللي كتسمع، يعني هواكم شيوعي، هواكم شيعي، هل فعلا توجه الدولة الجزائرية هو شيوعي شيعي؟ صحيح هوانا شيوعي، وهذا ماشي جديد، هذا بدا من منذ الثورة لما كانت لها حركات تحررية وبدا المد الشيوعي التحرري في العالم بقيادة الاتحاد السوفيتي. هوانا شيوعي منذ تلك الحقبة، وحتى الجيش الجزائري بنى العقيدة تاعو على عقيدة سوفيتية. يعني ملي كنقولوا الشيوعي مثلا راه كنقولوا حتى الابتعاد عن الله واقيلا، ياك؟ حتى هي فيها لا تدين، يعني فيها شويه ديال انا بغيت ندوز غير مرور الكرام، ما بغيتش بطبيعة الحال تكون ياسر، ما نقولوش الحاد، بصح تكون شويه يعني تكون فيها نوع من يعني الابتعاد، يعني عن التطبيق او يعني التشدد في الاحكام، شيء من هذا القبيل. نعم، هذا بطبيعه الحال. بالنسبه للشيعي، هو شيعي عقائديا، كنت قلت لك بلي عقائديا ماناش معاهم حاليا، عقائديا رانا امنيا وعسكريا. وفي سوريا، نجاوب الاخ، في سوريا الكل يعلم كيفاش بدات القضيه السوريه هي انه بدات انه السنه لقاو تمويل في الوقت هذاك بالسلاح وبالاموال من اجل اسقاط الطائفه العلويه، ورغم ان الطائفه العلويه هي طائفه شيعيه ولكن طائفه باطنيه، يعني لا تسعى لترويج التشيع. فهمني ياسر؟ هذه الطائفه وهذا النظام، نظام الاسد، حليف استراتيجي للجزائر. احنا معاه، نقول لك بصراحه، الاسد او نحرق البلد، لانه هذا النظام احنا معاه كحليف استراتيجي في الشرق الاوسط او المشرق. ولكن كيفاش كتفسر انكم حليف مع نظام يقتل في شعبه؟ ولو بعد هذا الشعب أراد أعلن حرب طائفية ضد العلويين في سوريا والعلويين في سوريا. أنتم التوجه ديالكم تدافعون عن الشيعة والتشيع؟ لا، ندافع عن نظام الأسد. ونظام الأسد هو نظام في حد ذاته الآن يشتغل على تغيير ديموغرافي داخل البلد. هل أنتم مع التغيير الديموغرافي داخل سوريا الذي ينبني؟ اسمعني، هل أنتم مع التغيير الديموغرافي الذي يشتغل عليه الأسد الآن، اللي هو كيتبنى على الدين أو على العقيدة أو على التوجه المذهبي؟ نعم، نحن مع الترسيخ لنظام الأسد، يعني النظام التشيع. لا يهمنا إن كان متشيعا أو ملحدا. نظام الاسد يكون كما بغى، المهم انتم تؤيدون نظام الاسد. بارك الله فيك، نؤيد نظام الاسد او نحرق البلد، نحن مع نتبنى هذا الشعار. اوكي بلاتي خليك معايا مسينيسا، خليك معايا. تفضل السي عبد المؤمن بالسؤال ديالك، تفضل. نعم، انا عطيت مشات وحدات قاتلت في سوريا، وكان الدعم في سوريا مادي وعسكري. ما سينيسا احنا شفنا يعني اخواننا من اهل السنه يدفنون احياء وهم يقولون لا اله الا الله محمد رسول الله، ومن يقتلونهم يقولوا قل لا اله الا بشر. فما قولك في هذه المساله؟ لا اله الا بشر، اخوك المسلم يدفن حيا ويقول له قل لا اله الا بشر، فماذا تقول في هذه المساله؟ ورأينا يعني إخواننا من أهل السنة شدينه وقف عند السور، هكذا موقفينه عند السور ويطعنونه بسكين على فخذيه، يقول قل لا إله إلا بشر. فماذا تقول في هذه المسألة؟ هذا تطرف، لأن تلك الثورة أنا نعتبرها مؤامرة ضد بشار الأسد، وكانوا يقتلون ويذبحون باسم لا إله إلا الله، فكان تطرف من جهة بشار الأسد أكثر من التطرف الآخر. وهذه السياسة احنا نتبناوها في الجزائر بما يسمى نقل الرعب إلى المعسكر الآخر.
هذا جواب بكل صراحه. والله شوف اخي ياسر باش يقول لك يعني هذه المساله، شوف باش يقول لك ان هذه المساله هو يعني غير يعني ترويع وشيء من هذا القبيل. انا عندي اصدقاء بعدد الشعر اللي في راسه سوريين، اقسم بالله الذي يعني يوصلونه لنا بخلاف ما نراه. الامر الذي نراه يعني على المواقع ونراه على الشاشات ما هو الا شيء بسيط مما يعيشونه اخواننا في سوريا. تدري ان يعني اناس هجروا بالملابس الداخليه، نساء اخوانك يعني اخواتك المسلمات يهجرون من بيوتهم بملابسهم الداخليه، نزرع عليهم الملابس كلهم. اترضى لمسلمه اذا كانت عندك غيره عن الدين؟ هو ينقل الرعب لا يهمه. شوف لو تتبعت كلام الاخ يقول ان الهوى كما قال دوار العجب هوى شيوعي، وكما سألت الهوى الشيوعي يعني ابتعاد عن الدين، فإذا كان هناك ابتعاد عن الدين فلا عجب في أن يطعن رجل ويقال له أن يقول لا إله إلا بشار، عادي جدا، لأن من له هوى شيوعي لا تهمه كلمات التوحيد لا إله إلا الله أو الله أكبر أو شيء من هذا القبيل. أنا أشكر ماسينيسا يعني صراحة، يعني الجزائري الذي تحدى لايفات التيك توك وتكلم بدون قناع، يعني كيضربها في الوجه واللي بغى يطرى عادي، ما عندوش لا يمين ولا شمال، طق هذه هي سياستنا. فأنا أقول تحية. تفضل أي طمرو. عليكم السلام عليكم جميعا. مرحبا الإخوة كلكم. راك عارف انا دائما لا اناقش من يعني تضرب في الوحده الترابيه المغربيه، لكن عندما كان النقاش في الاول على الدين وانا طلعت اصلا على ماسينيسا الذي افتكرت فيه يعني واحد الشيء قالوا دابا، قال لك ان الدوله ديالو تتحكم باسم الدين، وان الدين اللي عندهم في الجزائر تيخول لكم انكم توافقوا على ما دارت يعني سوريا في قتل السنه ووافقت على الايرانيين. وانا عندي شهادات اللي من العائله كذلك اللي هما حاليا من العائله عندنا، وكنا سبب خرجناهم من سوريا وهما معنا حاليا بشهاداتهم كيف يعني قتلوا فيهم وكيف حطوا لهم اعلانات على البيوت ديالهم وكيف اغتصبوا بناتهم قدامهم، وهذو الشيعه من حزب الله. طيب ان كنت انت كماسينيسا، وافتكر فيك ما قاله ماسينيسا في كتاب شيشيرون يعني اللي هو كتاب ايطالي يعني زاد في 106 قبل الميلاد، فالشاف يعني جاي عنده القنصل الروماني، اش قال القنصل الروماني؟ قال لي اهلا بك وعليك تحيه الالهه، او هربشتو فعليك تحيه الالهه، وهو يقول لي عليك تحيه الالهه وباسم ربنا الاكبر الشمس، يعني وخان خوتو الامازيغ كلهم والقرطاجيين كذلك وانضم الى الرومان. فها هو اليوم هرب او باقي هرب. قبل ما نعطيه السؤال لا ما نقولوش اللي يقول لك دابا هذه انت كتعطيه قوه ملي كتقول هرب. برافو. فهاد نفس الشيء اللي قال هو دابا في هذا السيستم هذا ديال انهم يناصرون يعني الاسد، فنفس الشيء هو ناصرهم في قتل اخوانه باسم هذاك الدين، ان الشمس هي التي اعطته يعني القوه وخلته يوافق الرومان يدخلوا على القرطاج. هذه قصه بعيده معليش. فاليوم اللي كانوا يحتكموا بالقران والدين الم يختلف يعني فاش اختلف معاويه بن ابي سفيان وعلي فاحتكموا بالقران، يعني ذهبوا للقران فاحتكموا بالقران لانه القران هو الدستور ديال المسلمين كلهم تيحتكموا فيه في كل مصائب جرات لهم. اذا فاش هو تيقول لك ان عندهم واحد دين اخر يحتكمون به في ضرب السنه في سوريا، فاحنا نعطيك القران حكم لنا به اش يقول. تيقول لك المسلم يعني دم المسلم حرام، واللي قتل المسلم كلاهم في جهنم، فانت تتوافق على قتل خوك المسلم بهذه الطريقه هذه ديالك انت ولكن ماسينيسا راه كان ما كاينش شي واحد صريح بحال ماسينيسا. راه الا لاحظتوا ملي بدا معنا هنا السيد صريح، قال لك التوجه ديال بلدي شيوعي شيعي، اش بغيتوه يقول باقي؟ قال لك انا مع بشار يدير اللي بغى، انا معاه في التوجه ديالو،
اذا انا ما نظنش حتى ولو يعني ماسينيسا اشجع جزائري، علاش كتقولوا هرب صاحبي؟ ما عرفتش، انا كنتعجب الناس اللي كتقول هرب هنايا في التعاليق. بالعكس ماسينيسا اخر واحد ممكن يهرب من هذا اللايف هذا. ماسينيسا هو اللي تكلم يعني بواحد تكلم بلا خوف بلا قيود بلا والو، ضرب في المليان. تفضل ايطان. طيب ممكن انا ارجع معك للموضوع، ممكن يعني تقول لي غير يعني الموضوع باش ما نهربوش على الموضوع. الموضوع هو بئس المصير جهنم وبئس المصير. اليوم لقينا العزايه من بني جلدتنا مجموعه ديال بلاتي واحد دقيقه الله يرضي عليكم، مجموعه ديال الكلاب الضاله ديال النطف الخبيثه. انا اريد ان ازيد واؤكد للمغاربه انهم نطف خبيثه الى العظم، نقولوا بالانجليزيه تو ذا بون، يعني نطف خبيثه لا منص فيها ولا غبار عليها. هذا هو الموضوع ديالي. تفضل ايضا. ياسر خاي بلا هو عبد الرحيم خاي السلام بعدا. انا فرحت انك طلعتي عندي ياسر. ياسر بغيت نقول لك واحد القضيه، عيب خلي عيسى باش يفهم الموضوع اكثر، راه عنده ما يقول تبارك الله. عيسى سمع هذا الفيديو الله يرحم لك والدين نهار قبل ما يموت حسن نصر الله، هذه في برنامج في القناه العربيه. ها انت اسمع، انا ما نقولش لك كبر لي الكاميرا ولكن راه الصوت كافي. اجمع شملك وعهد عهدك واكتب وصيتك، فمن اشتراك باعك اليوم. ولو تعلم ماذا قالت إيران عنك وماذا أوصلت من معلومات وماذا أرادت مقابل رأسك لانقلبت المعادلة. طيب. ولكن من الليلة اعلم بأنك أنت أصبحت اليوم الهدف الأول. لذلك اكتب وصيتك، وهذا ليس تهديد، اكتب وصيتك. ونحن اليوم نتكلم بجدية، وسننتظر وسنرى كل المنامات والأحلام التي رأيتها بأنك ستدخل القدس. انظر من قالها لك ومن خدعك. حتى أقول لك هذا محمد علي الحسيني في برنامج في القناة العربية 48 ساعة قبل أن يغتال حسن نصر الله، أوصاه وقالوا له أن إيران باعتك يا حسن نصر الله بالاسم، هكا قالها له، إيران باعتك وأعطت معلومات عنك ويعني باعت لك الوهم. هذه الخلاصة اللي كنقولها للمغاربة وكنقولها لأي واحد يعتقد أن إيران فعلا هي درع من أدرع المقاومة، وأن كاذب هي وإسرائيل وجهان لعملة واحدة. ألم تكن إيران هي التي قالت في حواراتها لن تقوم إمبراطورية الأخمينيين أو الدولة الأخمينية إلا بقيام إسرائيل، ولم تقام إسرائيل إلا بدعم من الأصفهانيين اللي هما من أصفهان، يهود أصفهان الذين كانوا سببا في رجوع إسرائيل. واش عارفين. والسنة اللي فاتت فاش يعني بدا الصراع في غزة وكانوا الناس كاملين تيطبلوا فرحان، خرجت انا في يوم الثاني وسبوني ولا عقلت واحد الفيديو قلت لهم هذه بدايه الاغتيالات، وفتحوا عليهم باب من النار. وايران باعت الفلسطينيين واعطتهم هديه سيفوق عدد الشهداء 10,000 واكثر. فاليوم نفس الشيء على اللبنانيين، لان هذا الشخص هذا اللي الى جهنم بئس المصير كان مجرد يعني تيمثل، لم يضع شيء، لم يحرر لا الجنوب، لم يدخل للجولان، لم يساعد الفلسطينيين. هو كان في سوريا وكانت فلسطين جنبه، مجرد تمثيليه وانتهت امام الجميع. حتى قتله يعني مشكوك فيه فين مشى اصلا. ثانيا يعني هاد الناس هادو راه منذ زمان ونحن نعلم حتى سببهم في مقتل يعني مقتل يعني ملك المغرب، مقتل ادريس الاول، ويعني كيف يعني جعلوا من المغرب يعني هدفهم كالفاطميين وكالعباسيين، واللائحه طويله الى يومنا هذا. فاليوم مغاربه لا خاصهم يعرفوا ان لهذا الشخص هذا وافراد وامثاله لو عندهم توجه بجانبنا فهذا سبب خلاء الجار، ونترحموا عليه من اليوم كما كنا نترحموا على كل اتباع حزب اللات منذ سنوات. وهي الجزائريين رساله لكم انتم كذلك. هل يعني فاز حزب اللات في اسيا، فنفس الشيء لن يفوز معكم. ولكن ايطان ماروك خلينا نردك نعم. الان وساتوجه الى شخصك حتى انت هنايا. الآن ماذا تقول في من يعزي في نصر الله ويقول إنه شهيد وأنت تجالسهم؟ هل ستجالسهم ابتداء من اليوم إن شاء الله؟
سؤال شويه قاصح، ولكن لن اعطيك الاسماء، وانت يعني انت بالاشاره ستفهم، لانني اعلم انك اللبيب. تفضل. طيب، اولا لن نترحم على من كان سببا في مقتل يعني عشرات من السنيين وهلاك الامه، يضرب في الام وضرب في الاسلام وعني، وكذلك ضرب في زوجة الرسول، وضرب في الانبياء، وضرب حتى في السيره النبويه ديال الرسول عليه الصلاه والسلام، وطفلوا على عائشه. فهادو ما نترحموش عليهم، من يترحم عليهم فهو خائن. بلاتي يا اطا، بلاتي يا اطا، راه تحركوا لي هنايا النطف الخبيثه، راه بدات كتحرك لي هنايا. ساعيد لك الكلام لان كلامي اوجعهم. هناك من كنت تجالسه، والكلام يقدر موجه لي يعني حتى انا، تقدر توجه لي نفسه. هناك من كنت تجالسه مثلا، واليوم فقتي مع الصباح لقيتيه كيعزي في حسن نصر الله، ما موقفك منه؟ موقف منه كما يعني قال ابو سفيان: لا نتزوج منهم ولا نكلمهم ولا علاقه بيننا وبينهم منذ اليوم. لأنه يلا قاعد البحر، هاي يديها على ودنيك وليدي، يلا قاعد ما تدورش مازال عندي. قول لي لا للوصايه، لا بالعكس، هذه ماشي وصايه، هذه فتح الاعين ديال الاخوان ديال المغاربه كاملين باش يعرفوا راسهم مع من كيجلسوا، مع من كيجمعوا. تجرنا الهويه لكان نعم. اليوم من رضعوا من ثدي كلبه وجدناهم يعزون في من أراد أن يدمر بلدنا وأن يقتطع صحراءنا وأن يأتي ويدرب الأوباش داخل تندوف من أجل زعزعة النظام المغربي. صح. كمل المداخلة ديالك خويا عيطا. المهم أنا شكرا على الجواب. باش ما نطولش عليكم، من ساعد مثلا 100 شخص ضد عشرات الالاف من المسلمين المغاربه السنه، فهذا اكبر عدو، لانه تيجهز لك واحد اشخاص قليله ضد العشرات. فضل لك هذوك ضدك انت، جهزهم وعطاهم كيف يرمي وكيف يضرب في القنه، كيف يضرب في الجبهه، كيف يضرب في القلب، كيف يجيبها لك في المخ، كيف يجيبها لك في البصله السيسائيه. هذا الشخص هذا درب من يعني، وباثبات، وعندنا وثائق وما تدخلش في التيك توك باثبات من ناس يعني من المغرب تيثبتوا لك هاد الناس هادو تيدربوا ولا يقتل امك ولا يقتل باك، واللي كان سبب حتى في قتل هو الجزائر في 30,000 مغربي استشهدوا منذ 63 استشهدوا، وهم ابناء المملكه المغربيه التي كذلك ابنائها استشهدوا على الجزائر وكانوا سببا في استقلال الجزائر. وعندما فتح لهم الباب في الامم المتحده ناظروا وتكلموا باسم استشهاد الجزائر، وكذلك كانوا يعني احرار في الجزائر قبل بن بله وبن بله، من جاءوا ضد يعني الحركيين الذين يعني يريدون خلاء الجزائر ليومنا هذا. وراكم عارفين بن بله الجرالي، وراكم عارفين الوثائق اللي قالت لهم فرنسا يجب ان تبقى الجزائر تحت وصايه 250,000 حركي جندي كان مع فرنسا. فنحن اليوم نواجههم ونواجه من قتل امهاتكم في العشريه السوداء، فنحن لسنا غرباء على القرار، فانتم اعلم بهذا اكثر منا نحن. وماذا نقول الا وسعنا. الله يحفظ المملكه المغربيه من كل شر، والله يحفظ السنه ويحفظ كل مغربي حر يعني ما عندوش اختلاف مع اخوانه في سلامه وطننا. نعم. شكرا إيطا ماروك، خليك معنا، تحياتي لك، بارك الله فيك. ناخذ ومرحبا بالاخ احمد من العربيه السعوديه، كذلك نرحب بستيرن مرحبا من الجزائر. تفضل اخويا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. اخي ياسر مرحبا. والله الاخ ياسر، الشيء الذي استفزني هو كلام ماسينيسا، يعني للاسف نزل. كنت اريد يعني أنا لم يستفزني ماسينيسا، بل تكلم، أظن أنه تكلم بكل صراحة. خلينا نقول أثار فضولي، يلا خلينا نقول استفزازا. نعم، ما نشوفوش ماسينيسا باقي معنا. إلا باقي معنا ماسينيسا فليتفضل. المهم ما عليناش، تفضل أخي الكريم. ما علينا. لا، هو بخصوص يعني قوله يعني أن الجزائر قامت على منهج شيوعي اشتراكي، ولكن يعني أين أنت من كلام يعني كأنك بما أنك جزائري، أين أنت من كلام الطيب العقبي رحمه الله شيخ السلفي في الجزائر في تلك الحقبة؟ وأين أنت من كلام يعني ابن باديس رحمه الله، يعني حتى لو تذهب إلى كتابه الآثار أين يتكلم يعني عن الشيخ الطيب العقبي يقول له: حياك الله وأيدك يا سيف السنة وعلم الموحدين، وجزاك الله أحسن الجزاء عن نفسك وعن دينك
وعن إخوانك السلفيين المصلحين؟ أو أم أنت لما تكلم يعني ابن باديس في أصول الجمعية في الأصل الخامس لما قال في أي سنة تكلم ابن باديس أخي الكريم؟ في أواخر أوائل الأربعينيات. أوائل الأربعينيات يعني التوجه الشيوعي كان يسبق ابن باديس. لا بالطبع. أنا نهز معك شوية لابار ما غنبقاش شي فور ديال الكامل. لا معليش. متى انطلقت الشيوعية في الجزائر يعني كشيوعية رسمية في شكل الحزب الشيوعي الجزائري؟ ممكن تعطيني في أي سنة تأسست؟ تكون في أوائل السبعينيات، ولكن يعني لا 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 لا. الحزب الشيوعي الجزائري، الحزب الشيوعي الجزائري، شوف الحزب الشيوعي الجزائري 1936. تمام. يعني هل مصالح الحاج كان شيوعي؟ يعني الشيوعية سبقت. على كل حال اسمح لي قاطعتك، تفضل. سبقت. لا حتى يعني لو تروح يعني في بيان أول نوفمبر يعني يلا حتى من وراها يعني نروح يعني بداية سنوات من وراها. ماذا يقول أول يعني نقطة؟ إقامة الدولة الجزائرية الديمقراطية الاجتماعية ذات السيادة ضمن إطار المبادئ الإسلامية وليس ضمن مبادئ الدولة الاشتراكية. هل تتفق معي في هذه النقطة ولا لا؟ نعم. جميل. أنا هذه النقطتين فقط يعني طلعت يعني أردت أن أتكلم مع ماسينيسا. يقول بأن الدولة قامت على منهج شيوعي، لكن يعني كانت السلفية في ذلك الوقت كانت متجذرة في الشعب الجزائري، منها يعني جمعية علماء المسلمين، طيب العقبي، ابن باديس وغيرهم، ولهم يعني في جريدة الشهاب كتاب الآثار وغيرهم من الكتب. هذه النقطة فقط أردت توضيحها أخ ياسر، ومستراح منه الحمد لله، مستراح منه. يعني نحن نشمت في حزب اللات ونشمت في اليهود، ليس بمعناه أن نفرح بمقتل أو موت حزب اللات بأننا يعني ندعم اليهود، لا، نقول اللهم اضرب الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. لأن حزب اللات يعني ما هو هدفهم؟ هدفهم يعني خلينا نقول نشر مذهب ولاية الفقيه في كل الدول الإسلامية السنية. يعني حتى يعني إذا بمعنى أنت لا تعزي في موت هذا البائس كذلك. لا أعوذ بالله لا مستراح منه. نعم شكرا. يعني حتى يعني إذا أردت الجهاد ونشر الدين إذا نشروا على المذهب الصحيح، يعني في إخواننا يعني فلسطينيين يعني يقاتلون يعني نشر الدين وتحرير أرض الرباط، لأن الله عز وجل في القرآن ماذا يقول؟ وقاتلهم حتى لا تكون فتنة أي شرك ويكون الدين كله لله وليس للخميني. هذا كلام بالمختصر المفيد. أشكر. نعم. أخي ياسر. شكرا أخي ستيرن، مداخلة جميلة جدا أخ جزائري، أتمنى أن ما تكونش آخر مرة. أخي أحمد مرحبا من العربية السعودية، تحياتي لك أخي العزيز. حتى يرجع الأخ أحمد السياسير، حتى يرجع يدير من بعد الكلمة ديال الأخ أحمد، وتحياتي للسي أبو عبد العزيز أيضا هو طلع معنا. كاين واحد الكلام ديال الحسن الثاني رحمه الله عليه فيه دقيقه واحده الا كان غادي يبان لك في هذا الكرون. نعم تفضل. الا كان غادي يبان لك في هذا الكرون صور عندي غادي تشوف كيفاش هضر على قضيه الاسلام، وكيف ان 25 سنه من حكم بن بله زائد بومدين غيرت من عقيده الجزائر. الشيء طمس الاسلام فيها، مشى هزوا الماء. انا غادي نفتح الكاميرا والاخوه اللي كانوا يعني ربما غادي نضر لهم عينيهم، وغادي يحاولوا عافاكم تقراو هذا الشيء اللي غادي تشوفوه هنايا، وحتى اللي كيفهم شويه الفرنسي، حيت انا براسي فرنسي تي لاروب، احنا غادي نسمعوا شنو قال لنا ياسر. ما يمكنش تكبر عنده الصوره، احنا عرفنا كاين المشكل في الكيست. انت سمعوا الاخوان شنو غادي يقول. Comment allez-vous concevoir vos relations avec un pays voisin, l'Algérie, si l'intégrisme y sévit de manière plus sévère encore? Madame, il y a le fondamentalisme et l'intégrisme. C'est différent. Nous sommes des fondamentalistes. Les Algériens, eux, sont des fondamentalistes. Ce sont des fondamentalistes dans leur majorité. Qu'est-ce qui a fait penser qu'ils étaient intégristes? Parce que pendant 25 ans, particulièrement sous Ben Bella et Boumediene, ils ont été sevrés de la seule identité qu'ils gardaient encore après 130 années de colonisation, à savoir l'islam. On n'a pas eu d'enseignement religieux. On n'a pas eu d'université qui fasse apprendre l'arabe. On a supprimé toutes les associations des oulémas. Le fait qu'on a laissé faire a créé un vide immédiatement.
qui est venue se remplir par la révolution agitatrice, démagogique, destructrice des antéchrists. اعتقد السياسي بان الحسن الثاني لخص كل شيء رحمه الله عليه، لخص كل شيء. قال بان الجزائر في هذه المرحله يعني سلب منها هذه الهويه، او سلبت منها هذه الهويه الاسلاميه. لان علاش؟ لم يكن هناك في هذه المرحله تعليم ديني، لا وجود لأي جامعة لتدريس اللغة العربية، وتم حل جميع رابطات العلماء. ها هو قالها الحسن الثاني بعظمة لسانه، تم حل جميع رابطات العلماء. وهذا راه بطبيعة الحال راه ما غاديش نقولوا حنا ما ينطقوا عن الهوى، ولكن الحسن الثاني راه ما كيلعبش، راه ملي يقول شي حاجة راه ما يمكنش غادي يحشم راسو. هذا راه هو مالك. نعم سيدي، أنت تم حل جميع رابطات العلماء. أيضا قيامهم بهذا الامر خلق فراغا كبيرا. انا كنقرا هادشي اللي مكتوب هنا، الذي تم ملؤه مباشره من طرف المتطرفين بالثوره الهوجاء الديماغوجيه المدمره. اذا حتى في البدايه ديال الكلام ديالو الحسن الثاني قال باننا كاين قال لهم فرق ما بين الاصوليه والتطرف. قال لهم حنا اصوليين والجزائريون ايضا اصوليون، ولكن هاد الاصوليه ديال الجزائريين ملي كنقولوا الاصوليه راه الاصوليه راه ماشي ديما عيب، لا الاصوليه يعمل الانسان راه عنده واحد الاصل معين في الدين ديالو كذا الى اخره. والمهم راه كاين علماء الاصوليه يقدروا يجيو، كان شي واحد فيهم كيستمع لتحت يقدر يفتي احسن مني في مصطلح الاصوليه، حيت كاينه الوصوليه والاصوليه. لا نحن اصوليون كما كنقولوا حنا محافظون. اذا بالتالي هنايا كيقول لك هذيك الاصوليه اللي عندنا وعند الجزائريين حافظوا عليها طيله 130 عام ديال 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 الاستعمار، بقاو متشبتين بها وكيتقاتلوا عليها. هذوك القله القليله بطبيعه الحال. وفي ناس يسير الا كتلاحظ في الشرق في الغرب الجزائري اللي هو الشرق ديالنا، وانت عارف شنو هي هذيك المنطقه الحدوديه من كان يحميها. وبالتالي هنايا بعد 25 سنه من حكم بن بله وحكم بومدين ما بقات لا تدريس الاسلام ولا جامعه تدريس اللغه العربيه. تم حل جميع رابطات العلماء وتم تعويض هذا بديك الثوره الهوجاء وبديك المشاكل الكحله وبديك الايديولوجيا والديماغوجيا المدمره اللي جابوها المتطرفين الشيوعيين كما قال ماسينيسا. لقد نطق الحق. وطلعوا البلاد هنا بغى يطمس ذاك الكلام. لا احنا ما طمسناش التاريخ، ولكن كنهضروا على الجزائر الثلاثينات والاربعينات والخمسينات وما بعدها من حكم بن بله وبومدين، لان ما وقع في تلك المرحله كان هدما لاسس الاسلام واساسياته في هذه البلاد. انتهى الامر. ما يجي حتى شي واحد يجي يدير علينا المزايده، لان ضابطين شنو كنقولوا. وحتى مساله الحزب الشيوعي اللي هضر عليها السياسي راه عارف شنو تيقول، راه تير عليك قرطاسه السي محمد ياسر وانت معايا قشبي انت طالع هنايا عند العظيم تيتلعب. تحيه. فسنه 1936. دقيقه السلام عليكم. توضيح مهم. نعم وعليكم السلام. قبل لا ينزل اللايف توضيح مهم بكره من الاخوه المغاربه، كل اللي يسمعونا نتمنى منك يا ياسر، نتمنى من الدكتور الصنايبي، الاخوان الموجودين التراث، كل المؤثرين في المغرب الساعة 3 عصرا يكونوا متواجدين عندنا في لايف أخونا أبو طالب الموريتاني لكشف حقائق تم تهديدي أنا وتهديد أخوي أبو طالب من قبل الاستخبارات الجزائرية في أمر ما سوف نكشفه، وسوف نأتي بصحفي عراقي لكشف هذا الأمر، وهي وثائق سوف تنشر واجتماع طيب عن طريق صحفيين جزائريين لاستهداف جبهة البوليزاريو لمضيق جبل طارق. أنا أتمنى من المؤثرين المغاربة والجمهور المغربي الساعة 3 عصرا بتوقيت المملكة العربية السعودية تكونوا متواجدين في لايف أخونا أبو طالب، ضروري للأهمية، لأن أبو طالب جات له ضغوط من الاستخبارات الجزائرية وهددوه، والأمر أول مرة سوف نكشفه على اللايف بعد التواصل هذا الأمر، لأن أبو طالب يعني هو حيكشف الأمر بنفسه، هو له تعامل مع شركات وله بزنس، والرجل أول مرة بنكشف حقائق للأهمية القصوى. نتمنى بكرة الكل يحضر اللايف، الأخوة المغاربة ضروري في حقائق عن المملكة المغربية لاستهدافها من قبل جبهة البوليزاريو، وأحد أعضاء الاستخبارات الجزائرية كان حاضر الاجتماع مع اسماعيل القاني قائد الحرس الثوري الإيراني، وحيكون متواجد صحفي عراقي، واتمنى من المؤثرين المغاربه يكونوا متواجدين. انا اسف المقاطعه، تفضل يا استاذ. ان شاء الله. نعم تحياتي، وان شاء الله نكون من اول
الملبين لهذا النداء. وكما نقولوا احنا المغاربه الكلب اللي ينبح ما يعضش، فترهاتهم وفقاعتهم الفقاعه ديالهم في مهب الريح. يسالون عن التوقيت 3 عصرا بتوقيت المملكه العربيه السعوديه. ما ادري في المغرب باي توقيت. نعم، يعني 5 بالتوقيت المغربي، 5 ديال العشيه. اوكي، ناخذوا السي احمد. مرحبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير على الجميع، الصديق العزيز ياسر والضيوف الكرام. طبعا الحمد لله على فضله ومنته وكرمه، وقطع دابر القوم الذين ظلموا، والحمد لله رب العالمين. هذا الطاغوت المجرم آذى المسلمين على مدى عشرات السنوات، ومن كانوا مخدوعين فيه فإنما يتكلمون بالعاطفة. أنا لا أظن أن فيه مسلم سني عاقل بعقله يثني على هذا الرجل أو يترحم عليه أو يغضب ممن فرحوا بهلاكه. قد يكون ملتبس عليهم بعض الأمور، تبين لأخواننا الله يهديهم، لأن هؤلاء احنا مثلا في الخليج تأذينا كثيرا من هذا الحزب الخبيث المجرم، وتأذى به المسلمين عموما، وكم تأذينا صراحة، وكم أثر على بلد حبيب غالي على قلوبنا وهو لبنان، واستولوا عليه، وبالتالي جعلوا منه بؤرة لتصدير الفتن لأنحاء العالم، وحتى وصل أذاهم إلى المملكة المغربية الحبيبة. يعني هذا الشر تعدى آلاف الكيلومترات، شرورهم منتشرة في أماكن كثيرة في العالم. اليوم أراد الله سبحانه وتعالى بحكمته سبحانه وتعالى أن يوقع بهم، ومثل ما يقول المغاربة يخلد اليوم هذه الكيان أخلى دربهم، كما يقولون الآن. فعليا جاء يوم وجاء دورهم، لأن سبحان الله اللهم أهلك الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. هذه العبارة الجميلة الكل كان يقولها. اليوم احنا في مشهد تاريخي، أن هؤلاء الظلمة اللي هم الكيان، وهؤلاء الظلمة الآخرين اللي هم هؤلاء النوعية من الناس اللي هم الشيعة الاثني عشرية، أصحاب الأيديولوجية الفارسية والفارسية تحتها عدة خطوط. اليوم نراهم يضرب بعضهم بعضا ويهلك بعضهم بعضا. تلك الصواريخ وتلك النداءات وتلك التحرشات بالكيان لم تكن تنطلي على العقلاء. نحن نعرفهم ونعرف شرور هذه المجموعة. ماذا فعلوا في إخواننا السوريين؟ ماذا فعلوا؟ اللي يذكر في معركة القصير في سوريا جازروا منهم مجازر عظيمة، وآذوهم أذى كبيرا جدا جدا. من هم؟ هذا أبو عمام سوداء، هذا الهالك. نحن لا نأخذ الموضوع بالعاطفة، نحن نطلع ونعلم المذنب، ونعلم من هؤلاء الناس وهؤلاء القوم، وتلك الشعارات اللي يرفعونها ليل نهار. أنا صراحة أقول لإخواني من كان مخدوعا بهم عليه أن يراجع نفسه ويكون على اطلاع واقعي في الأمر. هؤلاء سبابة الصحابة رسول الله عليه الصلاة والسلام، هؤلاء يسبون أم المؤمنين عائشة ليل نهار، هؤلاء حرفوا دين الله، هؤلاء دخلوا الشرك للعالم، هؤلاء لم تسلم منهم مجاميع المسلمين في العالم. آذوهم في عقيدتهم، في دينهم، في استقرارهم السياسي. نشروا الفتن في كل مكان يكون في هذا الحزب وامثاله. حتى في التدريبات للبوليزاريو والتدريبات للحوثيين لابد ان تجد حزب الشيطان موجود هناك. لماذا؟ هل لنا ان نفرح اليوم بحلاك هؤلاء؟ علينا ان نفرح جميعا، والحمد لله رب العالمين، وفضلا من الله سبحانه وتعالى. نعم، نحن لسنا مع الكيان غاصب مجرم ظالم لا كرامة له ولا مكانه، ولكن في نفس الوقت الله سبحانه وتعالى أرسل ضرب الظالم بالظالم. ونحن بفضل الله سبحانه وتعالى اليوم نرى استجابة الله سبحانه وتعالى لدعاء المساكين. كم قتل من الأبرياء في سوريا، كم قتل من الأبرياء في المغرب، كم قتل من الأبرياء في اليمن، في كل مكان بأسباب هؤلاء أصحاب العمائم النحسة، هؤلاء القوم الفجرة المجرمين. لا أحب أن أطيع عليكم أخي الحبيب ياسر، أنا مشغول الآن، وأنا والله بعيد كنت مشغول اليوم هذه عن اللايفات، ولكن لما شفت اللايف ديالك هذا وشفت العنوان أعجبني صراحة. أحببت المشاركة. الله يبارك فيكم أخي. تحياتي أخي أحمد، شكرا لك وبارك الله فيك.